وصوتكم بالايميل على موزايك اف ام، الاثنين 16 جوان 2014، 8 41 دقيقة. قاعد نقرا في les emails اللي تبعثوا فيهم على studio@mosaïquefm.net. فخري بعث لي ايميل قال لي: امين، ça va؟ اليوم الصباح امورك 5 على 5، عندك مشكله؟ شنو المشكلة بالضبط؟ امين، راه ماشيين نخدموا للخدمه، يزي بلا هزان ونفضان، حاجات من الجار هذايا. كليت العصيده بزايد، يظهر لي اثرت على المخ نتاعك. كل شيء تبدل عام 2014، كان انت قعدت مازلت تخدم في l'émission هي بيدها 6 9. فما برشا زاد بعثوا des emails يحبوا اكثر توضيحات فيما يخص البوسالم، خاطر برشا مشاو البوسالم المدة هذه بعد انجاز l'autoroute الجديد وبهتوا على خاطر عرضوهم مواطنين اجانب معتصمين قدام المجمع البيولوجي ويطالبوا بتوفير كميات ومنتوجات بيولوجية اكثر تونسية لبلدانهم، خاطر يراو انه ناقصين شوية منتوجات بيولوجية خاصة في اوروبا، رغم انه تونس، خاصة مجمع بوسالم البيولوجي، قاعد يصدر في كميات كبيرة برشا من الخضار البيولوجيه، لكن ما تنجمش توفر البلدان الاوروبية الحاجيات نتاعها الكل. déjà البارح 15 جوان 2014 مسيرات في روما كانت حاشده قدام برج بيزا بالضبط وطالب لحوم تونسية اكثر، وكان يتصدر المسيرات هذيا ايروس رامازوتي حسب التصاور اللي موجودة توا قدامي. من الشعارات اللي كانت مرفوعة في المسيرة هذه البارح في ايطاليا: لحوم تونسيه، يزينا من البيتزا الايطاليه. وبعد لحظات مازلنا باش نرجعوا باكثر تفاصيل للاخبار هذيا. الاثنين 16 جوان 2014، انتم على موزايك.